السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحة جيدة. مرحبا بخواتاتي ومرحبا بالمشتركين الجدد. اليوم راح يكون فيديو خاص نوعا ما، راح تكون طلبية تاع gâteau sablé au chocolat و sablé بذوق الليمون chocolat blanc. Alors بغيت نشاركه معاكم بالنسبة لخواتات اللي راهم باغيين يبدو يتعلموا طلبيات ويديروا الكاطو في كل شيء، فهذا الفيديو مخصص لكم. فنبدو بالوصفه ان شاء الله. للعجينه اول شيء راح نحتاجو 500 غرام تاع مارغرين تكون طرية. شوفوا هنا اللي موالفه تخدم ب Opaline تخدم ب Opaline، انا هنا ما موالفاش نخدم ب Opaline، donc درت Sol. Donc في هاد ال 500 غرام تاع مارغرين راح نحتاجو 250 غرام تاع سكر رطب اللي هو sucre glace. نخلطوهم مليح بال batteur حتى هذاك ال sucre glace يدخل مليح في الدهان وتشوفوا باللي الخليط ابيض. من بعد نخلطوها واحد ل5 دقائق كما قلت لكم باش هذاك ال sucre glace ينحل مليح في الدهان. من بعد هنايا نجو نضيفو 100 مليلتر تاع زيت، 100 مليلتر تاع زيت. اللي ما عندهاش ميزان باش توزن ديري كاس تاع ام وليد ديري نصه زيت، ولا اي كاس نشربوا فيه الماء ولا ليمونه ديروا نصه، ومن بعد نقعدوا نضيفوه بالتدريج ونخلطوا باستمرار حتى هذاك الدهن مع ال sucre glace والزيت يخفاف المزيج. من بعد نجيبو هنايا 3 صفار بيض وزوج حبات كاملين. اللي بغات دير نص تاع ال quantité، ça veut dire 250 غرام تاع مارغرين، ديري صفار بيضة وحبه كاملة. بصح كي تدوبلوا المقادير ديروا 3 صفار وزوج كاملين. من بعد نقعدوا نضيفوهم بالتدريج وحنا نخلطوا بال batteur باش هذاك البيض تاني يتقال مع المزيج، لا مع المزيج اللي درناه تاع الدهان. وهنا كما قلت لكم هذه الطلبيه كانت عندي بذوقين، الصابلي الاول راح يكون بذوق الليمون والصابلي الثاني راح يكون بذوق الشوكولا. Alors هذيك الكمية اللي درناها غادي نقسمها بين زوج بالتساوي. من بعد نجو للذوق الاول، نجيب l'extrait تاع الليم، انا هنا كان عندي extrait plus colorant، ندير مغرف كبيرة. من بعد نزيد هنايا كاس كبير تاع ام وليد مايزينا، تبغوا تقيسوا بالغرام غادي يجيكم 150 غرام تاع مايزينا. وديروا كيس واحد تاع فرفاره اللي هي خميره الحلويات، ما تكثروا ما تقلوا. OK، من بعد نضيفوا الفرينة بالتدريج. انا هنا درت غرفيه الاولى وخلطت قبل حتى مي خلطت وشفت la texture عفوا كي دايرة، عاد بديت نزيد في الفرينة. Donc ما ديروش الفرينة ضربه واحدة لانه ممكن تنشفوها وتحصلوا فيها، لخاطش ما كاش حل واحد اخر مور ما تنشفوها. Donc نضيفوا الفرينة بالتدريج حتى وما نعجنوش، نقعدوا غير نلمو في هذيك la pâte حتى نتحصلوا على une pâte في التالي ما تلصقش في اليد ويعني ما تحتاج فرينه. Donc هنا هذه الكمية شوفوا هي كاع الصابلي بالشوكولا وبالليمون دالي كيلو تاع فرينه. Donc كي قسمناهم بين زوج غادي يديكم رطل رطل. بالنسبة للذوق الثاني غادي نديرو زوج مغارف تاع كاكاو، نديرو l'extrait تاع praliné ولا شوكولا ولا اللي عندكم، نفس الكمية تاني تاع مايزينا، كيس فرفاره، ونبدو نضيفو في الفرينة بالتدريج تاني، ونفس الشيء نبدو نلمو بيدينا بصباعنا حتى نتحصلوا على هذيك العجينة ال parfaite كيما الاولى. من بعد هنايا نخلو العجينة تاع الشوكولا في الفريجيده، ما تخلوهاش برا، خلوها في الفريجيده نقيس ما نكملو هذه تاع الليمون ومن بعد نجبدو الاخرى. هنا اذا درتو ذوقين كيما درتها انا. من بعد هنايا نجيبو الزوج تاع البوارس باش تجينا سهلة انه نحلوها ونرفدوها، خير من ال plan de travail تخدموا عليه direct، لانه غادي كون ديروا فوق ال plan de travail لازم ديروا الفرينة والفرينه تنشف la pâte. Donc ديروا بين زوج بوارس هكا احسن. من بعد نجيبو الطابع اللي غادي نخدمو به. انا المولات الطلبيه قالت لي ديري لي des cœurs، donc جبت الطابع تاع القلب الاخرى. ومن بعد ديت quantité تاع la pâte درتها ما بين زوج هذوك البوارس كيما راكم تشوفوا وبديت نحل فيها. شوفوا هنا السمك ما ترقوهاش، OK، وما تغلظوهاش فوق اللازم لانه غادي تاني نديروا لها crème au beurre ونحشوها، donc غادي تجي الحبة قداش. Donc ماناش باغيين احنا كيما هكا، رانا باغيين حاجة متساوية. Donc l'épaisseur اللي درتها انايا درت واحد 1 سنتيمتر حتى ل 1,5 سنتيمتر، هذا ما كان ما تكتروش. من بعد نقعدو نطبعو بالطابع تاعنا ونديرو فوق le plat. هنا ال plat انا ما بغيتش ندير الفرينة، لانه تعرفوا كان ديروا الفرينة تلصق، من بعد كي طيب وتجبدوها هذيك الفرينة الشكل تاعها ماشي شباب في الكاطو وكل شيء. donc لازم تنفضوها باش ما تكتروش على رواحكم الخدمة. ديروا papier cuisson فوق الاخر، فوق السني تاع الكوشة، وستفوا وطيبوها. هنا كي طيب من تحت حتى تتحمر، عاد نشعلوا لها من الفوق. نفوتوا la crème au beurre. هنا pour la crème au beurre غادي نحتاجو 250 غرام تاع مارغرين، 250 غرام تاع مارغرين اللي هو قوطي تاع نص رطل. نضربوها مليح بال batteur حتى تبيض. انا هنا ما عنديش orpline، كون عندكم orpline خدموا ب orpline pour la crème au beurre، تجيكم خفيفة بالبزاف وما تجيكمش فيها ريحه المارغرين، تجيكم علامة. انا نبغي orpline في la crème au beurre. من بعد هنا مور ما ضربناها نجيبو pour 250، على خاطر 250 مارغرين ديروا 300 غرام، لا 250، عفوا 200 غرام تاع sucre glace، عفوا غادي نكتبها لكم في الشاشة باش ما تغلطوش. 200 غرام تاع sucre glace. ومن بعد نضيفوها فوق هذيك المارغرين ونبدو نخلطو مليح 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 حتى ديك السكر تاني عاود يدخلنا مع المارغرين، وتجينا la texture تاع la crème au beurre خفيفة بالبزاف. هذه هي l'astuce تاع crème au beurre كي تجيكم خفيفة، هذا ما كان. sinon هي كاين شحال من recette تاع crème au beurre، كاين اللي نخدموها ب la crème chantilly، كاين اللي نخدموها ب les ganaches، تخلطي الغاناش مع la crème au beurre. donc هنا اختلاف اذواق، ولكن انا درت على حساب الطلبيه تاع الزبونه، قالت لك غير crème au beurre simple، هذا ما كان. alors هنا خلطتها مليح مليح، شوفوا هنا كيفاش ولات من مور ما خلطتها. من بعد هنا نجيو نفس الشيء نقسموها بين زوج، لانه غادي يكون ذوق بالليمون وذوق بالشوكولا. اول شيء راح نبداو بذوق الليمون، غادي نديرو زوج مغارف تاع super crème ذوق الليمون. super crème كامل تنباع في كامل الحوانيت تشروها، وهذا super crème هي اللي غادي تخلي لكم la crème au beurre تجيكم بزاف بزاف بنينه، وما تجيكم لا حلو ولا والو، تعدل لها المذاق تاعها. وديروا لها شوية extrait تاع الليم غير باش نزيدوا شوية la saveur، هذا ما كان، وما هي غير super crème بزاف. من بعد هنايا الذوق الثاني غادي ندير l'extrait تاع الشوكولا، ندير مغرف تاع كاكاو، هنا المقطع راح لي، والمغرف تاع نوتيلا، ولا ماشي نوتيلا sincèrement غادي يكون يا مهم chocolat à tartiner وصاي، من اختياركم، نوتيلا مقاطعه. alors هنايا مور ما خلطناها نخلوهم يبردوا في الفريجيدان. شوفوا هنا ما شاء الله تبارك الرحمن كي يطيب لكم، ما تجي فيه تشققات من الفوق ما والو، يطيب لكم كيما تطبعوه يطيب ما شاء الله، ما يتفتت ما والو، ما تلقوش فيه كاع مشاكل. هاد la recette تاع la pâte ديروها في عينيكم وخدموا بيها. ما بعد هنا نجيو pour ال fourrage تاع الصابلي اللي هو la crème au beurre، نديروها في ال poche تاعنا، نعمرو les extrémités ب la crème au beurre، وفي الوسط نخلوها خاوية باش نديرو super crème تاع ذوق الليمون. من بعد نديرو ديك الحبة فوق الحبة ونريقلو الاطراف، ما نخلوش هذيك la crème au beurre خارجه لانه غادي تخسر لنا الشكل. هنا مور ما سقدناها، هنا من الافضل ما ديروش produit ولا ديروا بصبعكم، لانه كي ديروا بصبعكم غادي يقلع لكم كاع الزيادة، والبلايص اللي ماشي لاحقهم ال crème au beurre يتعمروا. donc هنايا pour كامل la quantité غادي ندير لها la crème au beurre ونزيد لها ديك la super crème ذوق citron في الوسط، ونبلعهم ونريقلهم ونديرهم في ال congélateur يجمدوا. لازمهم يجمدوا باش كي نجي نكلاصيهم بالشوكولا ما يعذبونيش. alors وهنايا الحشو من اختياركم، انا درت على حسب طلب الزبونه، انه قالت لي اني باغية صابلي يكون فيه vraiment l'odeur والبنه تاع الليمون تكون بزاف بزاف طاغية. donc درت لها هاد ال super crème ودرت لها la crème au beurre بذوق الليمون، و la pâte كانت بذوق الليمون، والشوكولا تاني بذوق الليمون. ولكن نتوما البنات عندكم الاختيار في الذوق اللي باغي ديرو. ممكن ديروا هذوك ال fourrage تاع الليمون، ديروا ال crunchy تاع ذوق الليمون، ديروا خلطات من عندكم ذوق الليمون، نتوما حرين. انا هنايا كيما قلت لكم درت على حسب طلبية الزبونه. بالنسبة لذوق الشوكولا، هنا جبت la crème au beurre بذوق الشوكولا، درت تاني في الاطراف كيما قلنا، وفي الوسط درت هنا غاناش تاع شوكولا كنت خادمتها، كانت عاد ما جمدتش، قلعت منها quantité وعمرت في الوسط. OK البنات، donc هنايا انا ما درت لكمش الوصفة تاع ال ganache parce que ما قدنيش الوقت، والفيديو غادي يجيكم بزاف طويل، 16 minutes ولا فايته، donc نخاف لما تجيكم طويلة وما تقدولهاش. donc الا راكم باغيين الوصفة قولوا لي ونديرها لخواتاتي. هنا نفس الشيء ندخلها ال congélateur ونجي نكلاصي الكاطو تاعنا تاع الصابلي تاع الليمون. هنا pour ال sablé تاع الليمون درت له chocolat blanc. Chocolat blanc في الصيف تعذب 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 تعذب، surtout la marque تاع دادا ولات كارثة، غير تذوبيها منا تتشوفيها دارت واحد la croûte تجي مكرشه من الفوق. Je sais pas لا انا وحدي ولا نتوما البنات، لا نتوما كتبوا لي في ال commentaire باش نشوفوا حل مع هاد la chocolat parce que ولات كارثة. Donc هنايا ما زدت لها انا حتى اضافه، كيما كانت قطعتها درتها فوق ال bain-marie تذوب، كشفتني. مهم انا نديرو الحبة فوق الكافو، نقلاصوها بالمغرف، ما تضربوهاش بزاف parce que كون تضربوها غادي يتهود بزاف الشوكولا والحواشي يقعدوا يبانوا، la crème au beurre تقعد تبان. Donc نتوما قلاصوها ما تضربوهاش و direct ديروها فوق papier cuisson باش ما تعذبكمش، ولا بورصة باش كي تجو تقلعوها مور ما تجمد ما يخسر لكمش الشكل تاعها وما تتفتتش الحبة، parce que هذا الصابلي يقعد يتفتت وحده، يجيكم بزاف شباب هذا الصابلي يتفتت وحده. من بعد هنا pour chocolat ال noir جبت شوكولا دادا بالحليب، ذوبتها كيما كانت البنات. انا في الصيف ما نزيد لها والو، ما نزيد لها لا زيت لا كاكاو لا والو. قال لك زيدوا لها كاكاو باش ما تذوبلكمش، سييتهم انا كاع وفي كلا الحالتين تذوب، زيدي لها ما تزيدي لها تقعد تذوب. Donc كيما باش تتفادوا هاد المشاكل كيما تشروها شوكولا ذوبوها كلاصو بيها الكاطو وديروها في الفريجيدان، هذا هو دواها. دواها انه الكاطو ما يخرجش من ال frigidaire sinon كارثة، ماشي كيما الشتا. المهم هنا نقلاصو كامل الحبات ونخلوهم ينشفوا على مهلهم. الا كنتم مستعجلين بين congélateur هو la destination، donc خلوهم يجمدوا. من بعد نفوتوا لفقرة التزيين. باش نزينوا ال sablé au chocolat جبت هاد les motifs تاع الليمون. Donc البنات اللي عندها ال pâte à sucre وعندها ال moule تاع هاد les motifs تخدميهم وحدك في الدار من الاحسن، تربحي quantité كبيرة و en plus تاني تربحي الدراهم، parce que غير هاد la boîte فيها 25 حبه ب 14,000 حنا عندنا تنباع بزاف بزاف بزاف. من بعد هنا نديرو خطوط ب chocolat blanc يكونوا خفاف، ما تغلظوش الخطوط باش يجيكم الشكل النهائي شباب. ومن بعد قبل ما تنشف هذيك الشوكولا دوك الخطوط لصقوا فوقها ال motif باش يلصق لكم. هذه هي بالنسبة للشوكولا، بالنسبة لذوق الليمون. بالنسبة لذوق الشوكولا قلت لكم خدمت غاناش ما صورتها لكم، donc البنات لاكو باغيين قولوا لي في commentaire نخليها لكم خواتاتي. من بعد هنايا نجيبوا les كيسات ونجيبوا الفينة. قبل ما نزينوها لازم نديروها في الكيسات ونديروها في الفينة، لانه غادي كون ما ديروهاش في الكيسات والفينة غادي vraiment تغبنكم ولا تخافوا ترفدوها تطيح ولا غاناش تتخسر لكم من الفوق. من بعد هنا مور ما درتها نجيب la poche à douille، نبدل la douille نديرها هذه المزركشه، ندير فيها الاخرى la ganache، نبوشي نخرج هذوك les rosaces وندير حبه قرقاع من الفوق. Vraiment شكلها بزاف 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 شباب، بزاف classe، بزاف شباب، ما فيه تعقيدات، ما فيه كثرة الزواق وكل شيء، كاع اللي درناه هي نتكل، ما كاش حاجة زعما قلعيها قيسيها ولا كلش اللي درناه هي نتكل. ومن بعد هنا زينت هاد الشوكولا وهذا الشكل النهائي جا بزاف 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 بنين، بزاف شباب. Sablé vraiment طري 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 البنات، ما تامنوش عقلكم. وما ال goût تاع الليمون جا بزاف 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 بنين. Donc هذه هي كانت طلبيتنا لنهار اليوم. انا بالنسبة احنا من جهة الغرب، parce que انا من الغرب، donc حنايا ما نبيعوش بالحبه، حنا نبيعو بالكيلو. السعر كان بالنسبة تاع القرقاع حسبتها لها 130 للكيلو، الكيلو كان فيه 22 حبه. جاها vraiment quantité ما شاء الله تبارك الرحمن. وبالنسبة لتاع الليمون درته لها ب 120 للكيلو، والكيلو تاع الليمون جاها فيها 24 حبه، je pense 24 حبه جاتها في الكيلو. vraiment حنايا عندنا منا في الغرب شوية محقورين من جهة الاسعار، لانه كامل الناس راها تبيع بالحبه، وبالحبه تخرجكم خير من الكيلو، ولكن هذه هي واش باغي نديرو. المهم البركة في القليل، وان شاء الله تتهنى صاحبه الطلبيه، نقول لك تتهني فيها حبيبتي، ومبروك عليكم النجاحات، وان شاء الله من القدام مزيد من النجاحات، وسلام.